القصه اللي غنحكي لكم اليوم هي قصه حقيقيه. حقيقيه لانه وقعت لي انا في الخدمه. كنت خدام في واحد الشركه في السطات بلا ما نقول الاسم. كنت خدام كوم تكنيسيان دو لا مينتونس ميكانيسيان ديال لي ماشين اندستريال، وكانت معايا ليكيب. يعني ليكيب راه فيها ليليكتريسيان، كيكون فيها الشيف ديكيب، كيكون فيها ان الكتروميكانيسيان، كيكون فيها واحد الولد مقابل لا ستاسيون ديبيراسيون. المهم كنا واحد 5 ولا 6 بيرسون. هاد 5 ولا 6 بيرسون كان رمضان، والشركه يعني في رمضان كتجيب لنا الفطور، كتجيب لنا طويجنات، قهيوه كذا. ولكن حنا من الدار كنجيبوا حويجات كنعاونوا بهم. كنجيبوا مثلا الشباكيه، كنجيبوا السلو، كنجيبوا تميرات، وكل واحد كيجيب شي حاجه وكنحطوها على راسو وكنفطروا مجموعين ديك ليكيب. هذاك النهار واحد الاخ كان خدام في لاشودير جاب لنا السلو، جاب واحد البول كبيره ديال السلو. المهم جاب ديك البول الكبيره ديال السلو حطها بحال السوبيره كبيره عامر سلو حطها. المهم كاينين الوكاله في ليكيب، كنت انا وواحد الولد اخر واحد الولد، المهم الطوازين هذاك شويه ناقص علينا. المهم بدينا طحنا في داك السلو يعني زوين وبنين. فطرنا شربنا تاي. المهم الدري اللي خدام في ستاسيون ديبيراسيون مشى لخدمتو. حنا جالسين بدينا كنحسوا بشويه بالصهد، بداتنا كتسخن شي حاجه ما هياش. المهم انا خرجت نضرب دوره على برا فين كاينه هاد ستاسيون ديبيراسيون. ستاسيون ديبيراسيون باش نشرحها لكم هي دايره بحال الجفنه كبيره مبنيه وعاليه، يعني الا طاح فيها شي واحد يغرق يموت. وشنو اللي فيها؟ كيطيح فيها داك الماء الخايب ديال اللوزين، كيطيح تما وكيزيدوا عليه واحد لي برودوي باش كيديزانفيكتيو وعاد خصو يتلاح على برا. يعني اللي طاح فيها حافظ لها. انا خرجت نشم شويه الهواء، كنلقى الولد اللي خدام في هذيك ستاسيون ديبيراسيون طالع الفوق الحيط وكيدور، يعني زلقه صغيره يطيح الوسط يموت. شحال في الساعه؟ نقول لكم واحد 9 ديال الليل ولا 9 ونص ديال الليل. المهم هبطتو جينا دخلنا انا والدراري، حسينا بروسنا ماشيو مع هادو. كان معنا واحد الولد من تمازيغت، هو يقول لنا راه السلو هذا اللي كليتو راه فيه الكوزه، يعني راه فيه المعجون. هو فعلا كان فيه المعجون، لان الولد اللي جابوا لنا الله يسمح ليه في هذا النهار هذا صاحبنا حتى هو وهذا. المهم دار فيه المعجون بغى يضحك معنا، يعني هو في النيه ديالو باغي غير يضحك معنا، ولكن كانت غادي توقع دي زاكسيدون في هذيك الحاله هذيك. وانا نقول لكم يعني الدري اللي هذا اللي كان خدام في ستاسيون ديبيراسيون حنا كملنا مع العشره. المهم امور داز بخير وعلى خير، ركبنا في البيس هبطنا. انا كنهبط وهذا الولد هذا خصو يكمل في البيس يمشي. انا هبطت وهو تابعني من اللور، عرفتو باقي داير. مشيت كملت معاه في البيس حتى وصل عند الدري صاحبو ودخلو للدار وبدا يسد عليه راه مقلوب، وعاد رجعت في حالتي للدار. المهم رجعت في حالتي للدار، والغد مشينا للخدمه وباقا ديك الضبابه على عينينا. يعني باقا ديك الضبابه ضاربه عليهم على عينيهم هذاك السفوف اللي كانوا فيه المعجون. غير باش نقول لكم الاخوان، بعض المرات كنبغيو نضحكوا انا اصحاب وكذا وهذه كنبغيو نضحكوا مع بعضياتنا، ولكن اتونسيون راه يقدر هذا الضحك هذا يدير شي اكسيدون خايبه الله يستر وواحد يندم عليها حياته كامل. ها البروميير لوسون. دوزيام لوسون شنو؟ والمخدرات بجميع انواعها ما خداماش. مخدرات الاخوان كيف ما كان النوع ديالها كتمشي لواحد لابارتي ديالنا في المخ اللي كنسميوها ليبوكوم اللي هي السونتر ديال لو سيرفو. الا بقى الانسان كيستعمل هذه المخدرات بزاف لمده طويله كينقص الحجم ديال هذا ليبوكوم ب 10%. الانسان ما كيبقاش عنده لا ميموار، ما كيبقاش عنده لا كونسونطراسيون التركيز. الانسان كتولي عنده لا سكيزوفريني، تولي عنده البارانويا.
واللي عنده بزاف ديال الاختلالات في المخ ديالو. دوك لي نورون في المخ كيتضربوا. المخدر كيمشي، هو المخدر شنو كيدير؟ كيعاون المخ باش كيسكريتي واحد الهرمون ديال الدوبامين. هاد الدوبامين شنو كيعطيك؟ احساس بالسعاده، بالنشوه، باللي راني فرحان، باللي راني بخير. ولكن هي سعاده مصطنعه، هي فرحه مصطنعه. دونك الانسان شنو كيهلك راسو؟ المخدر ملي كناكلو كيف ما كان النوع ديالو، راه الانسان اللي كياخذو راه ما كتبقاش عنده لا بروجيكسيون القدام ما كتبقاش عنده. وهذه راه صعيبه. عرفتوا شنو كدير ولا لا؟ حنا باش كنخافوا دابا، مثلا انا الا طلعت للسطح ديال هذه العماره الفوق وقفت وبغيت غير نطل بحال هكا، نقدر تشدني الرعده، نقدر نقول غادي نطيح وناري وغادي نتصور راسي غادي نطيح، ولا ضربت في الارض وغادي نتفشخ وغنموت. هذه لا بروجيكسيون هي اللي كتخليني نخاف، هي اللي كتخليني نرجع ما نديرش لو با. ولكن الانسان اللي واكل المخدرات بزاف ما كتبقاش عنده هاد لا بروجيكسيون، ما كيبقاش عنده الخوف. يعني يقدر يطلع فوق هاد العماره ويديرها ويميل ويطيح. ومول الامانه الدائمات. مخدرات الونتير كتهلك، كتقتل. جاو عندي ناس، انا ملي كنهضر معكم بوقائع. جاو عندي دراري 16 عام، جاو عندي 20 عام، جاو عندي 24 عام، وجاو عندي 45 عام. ولات عندهم تو تيب دو مالادي، لا سكيزوفرينيا، البارانويا، كوبي افيك لي زيموسيون، وكاع هذاك الشيء اللي كتصور. السيد ولا غادي في الزنقه حتى كتبان ليه كوبرا حنش كبير ويشد فمو ولا بواه. دري عنده 20 عام، دري غادي في الزنقه حتى كيبانوا ليه مخلوقات ماشي ادميين، ويشد فمو ولا بواه، ولا يقدر يتخزن ولا يهرب ولا يبدا يغوت. المخدرات الا طولتي فيها. لهذا الشباب انا عارف دابا في فتره الشباب، غير اجي ضرب مع واحد نطير، انت ماشي راجل، انت تي باكور. ماشي راجل تي باكور، راك كتمشي كدير راسك الهاويه. انا كنقولها لك، وملي كنهضر معاك بالاكسبيريونس اللي شفت قدامي. تفادى يا اخي يا اختي، تفاداو المخدرات، راها سم قاتل. ماشي غير سم قاتل تخرج عليك وتولي حال فمك ودايع هبيل في الزنقه. ماشي ساهله. كتبان هي في الاول. اشنو انا خديت سميتو المخدر، وليت كنزعم، وليت كنهضر. تقدر تزعم وتهضر بلا ما تاخذ المخدر الا خدمتي على راسك، الا درتي شويه ديال الخدمه على راسك، تمشي تشوف ان كوتش ولا ان بسيكولوج ولا هذا وتخدم على راسك. شحال قدك انت تاخذ في المخدر باش تغلب على الخوف ديالك؟ علاش؟ الوالدين ردوا بالكم بزاف لوليداتهم، راه الا مشاو تطولوا في هذا الحرام الكحل راه سيفين. ماشي مشكل، الانسان كيغلط، حنا كاملين كنغلطوا، ولكن غير تغلط ماشي مشكل، ولكن تكمل في الغلط سنين تما فين غتهلك راسك. اما راه كلشي كيغلط بلا ما نجينيراليزيو، ولكن عامتنا يعني كنغلطوا. الا ما غلطناش في واحد الدومين كنغلطوا في الدومين هذا. سي بون الاخوان، كان معكم عبد الواحد سجي الدين، مؤسس ديال كندا كوتشين هنا مونريال كندا، سبيسياليست اون بروغراماسيون نورولينغويستيك، البرمجه اللغويه العصبيه، سبيسياليست اوسي في لو شونجمون، الناس اللي باغيين يشونجيو في الحياه ديالهم. كنعطيو دي سيونس هنا في البيرو ديالنا 7000 افوني دي بارك، كيما كنعطيو دي سيونس ا ديستونس في الماسنجر وفي السكايب وفي الواتساب وفي زوم. نلقاكم في شي سويعه اخرى. لوز على هادي. يلا السلام عليكم.